السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندِك حبّة رُز كده في التلاجة فايضين منِّك، أي نوع رُز، رُز على شعرية، رُز سادة، تعالي بقى وأقول لِك هنعمل بيها إيه، وهتبقى عندنا أكلة جميلة جدًا منها. الرُز هاحطّه على بعضه، هنحط يعني أي رُز، مكرونة، لو أنتِ عندِك برضه مكرونة فايضة منِّك والّا حاجة، بس تكون بيضة اعملي بيها اللي أنا هاعمله دلوقتي ده، حاجة كده هتبقى جميلة جدًا، هتبقى أحلى كفتة رُز. هي مش الكباب اللي هم الكباب اللي بيعملوه لأ، كباب اللي إخواتنا بيعملوه كده أهوّة في الشرقية، لأ ده مش الكباب اللي هم بيعملوه، ديّة الطريقة دي بتاعتي كنت منزّلاها على القناة بتاعتي الأولانية، وهي برضه كنت عاملاها بمكرونة. هي دي نفس الطريقة، أي رز مستعمل عندِك هتعملي بيه أحلى كفتة، كفتة جميلة جدًا، هتبقى حلوة جدًا. هنخلّطها كده مع بعضها وهنحط التوابل بقى بابريكا، ماجي، تتبيلة حواوشي أو تتبيلة كفتة، حسب ما أنتِ عايزة، ومعلقة اللي هي الbaking powder. تمام، أنا هاعمل كمان برضه من اللحمة المفرومة دي، ده نُص كيلو، وفي نُص كيلو تاني هنعمله برضه حواوشي كده جميل أوي، أوي. أنا كده قلّبته مع بعضه، عايزة تعمليه في الكبة اعمليه، عايزة تعمليه في المفرمة اللي هي زي ديّة كده براحتك خالص، الطريقة اللي أنتِ شايفة فيها إن تطلع معاكِ ناعمة وكويسة اعمليها بالطريقة دي، تمام؟ هنعملها بقى كلّها كده ونفرمها، بس هاختصر معاكم عشان طبعًا أنا هاعمل المرّة دي الفيديو معلش هيبقى طويل شوية، هاعمل لكم كمان اللي هي هنعمل العيش الحواوشي، ف فأنا باقصّر لكم كده، يعني الفيديو هو كان المفروض إنه ينزل على مرّتين، بس أنا قُلت لأ، عشان تعملوه كده على بعضه إذا كان الفكرة بتاعة الكفتة كده أو الفكرة بتاعة الحواوشي اللي هنعملها مع بعضينا. هاحط بقى بيضاية، تمام، هاحط كده بيضة عليها وهاقلّبها بقى كويس أوي، وهاحط 3 معالق نشا، علشان أنا عايزاها كده تبقى زي الكفتة بالضبط، يعني كفتة الرز هي أنتِ لمّا تاكليها هتلاقيها زي كفتة الرز وزي كفتة الحاتي، يعني الاتنين زي بعض. هتبقى أكلة جميلة جدًا عندِك، وجبة هتعمليها جنب عايزة تعمليها بقى ساندوتشات، عايزة تعمليها تاكلوها أنا عيالي بيحبوها بصراحة اللي هي محمّرة كده، فممكن نعملها لهم كده. بُصّوا الخيوط اللي هي فيها أنا عجنتها كويس أوي طبعًا، بس باختصر معاكم الفيديو. شايفين الجمال؟ هتطلع بقى كفتة معاكِ حلوة أوي، هاحطها في أكياس كده، وكنت ناوية إن أنا زي ما قُلت لكم إن أنا هافرّزها، وكنت هاعملها لكم مرّة تانية، فقُلت ليه طب ما أنا أعملها معاكم المرّة دي، وأورّيكم هتطلع معانا عاملة إزاي. هاغطّيها بس دي كده وأركنها، وبعد كده هاحطها في أكياس. نيجي هنا بقى بتاعة الحواوشي، بتاعة الحواوشي كام بصلة، مش هاحط بصل كتير ولا حاجة، وعندي فلفل ده كنت مفرّزاه، ودي نُص كيلو لحمة مفرومة، النُص كيلو لحمة مفرومة زي ما يعني إحنا بنجيبها جملي، فما بتبقاش فيها دهون كتير، عشان كده إحنا بنحط إيه، المَيّة دي مش هنصفّيها ولا أي حاجة خالص، إحنا هنحطها مع الكفتة مع الحواوشي قصدي، وهاقول لكم ليه، يعني هتبقى معاكم في العيش حلوة أوي، أوي، وهتبقى كده يعني حلوة ومش ناشفة ولا أي قصدي مش ما تعملش مَيّة في الحواوشي ولا الكلام ده كلّه، في العجينة بتاعة الحواوشي. شايفين الجمال وشايفين لونها؟ ده كان فلفل مفرّزاه، يعني أنا مفرّزاه في التلاجة حطيته كده أهو زي ما أنتم شايفين، وحطيت عليه اللحمة المفرومة، وده بقى التوابل التوابل هاحطها دلوقتي، بس هاقول لكم فلفل أسمر واللي هي التوابل يعني، التوابل اللي أنتِ عايزة تحطيها، بس هاحط النُص الليّة، أنا حطيت التاني يعني الحتّة التانية بتاعة الليّة حطيتها في الكفتة الأولانية، ودي برضه نفس الحكاية هاحطها. هنا بقى البرغل، البرغل ده اللي هيخلّي لِك الحواوشي ده في حتّة تانية خالص،
اللي عارفة الحواوشي الاقتصادي اللي بتجيبيه من برّه مثلًا وبيكون في أماكن نضيفة مش ده البرغل دوّة يعني اللي هو النضيف مش أي حاجة، أحط عليه التوابل بقى كده وهاقلّبه كويس أوي. أنا بصراحة عشان باتشمّر وكده فباقلّبه بإيديّا بافصل معاكم وباجيبه لكم بعد ما باقلّبه يعني. هاقلّبه بقى كويس وزي ما أنتم شايفين كده يعني عملناه حلو أوي. ده بقى الفلفل الأحمر اللي هو الألوان اللي كنا عاملينه زي البابريكا كده، فأنا حطيته عليه، كان فاضل الحبة الأخرانيين دول حطيته عليه كده. هاقسم الحواوشي ده هاعمله حار، هاعمل فيه اللي هو spicy كده يعني مشطشط، والتاني دوّة عادي. أهي كده إيه دي هريسة شطة أنا عندي في التلاجة. عندِك فلفل أخضر قطّعيه، عايزة ما تخلّوش spicy خالص، أنا عاملة التاني ده عشان الأولاد وكده، فعاملين اللي هي spicy والعادي. أنا كنت كاتبة هنا الحواوشي عادي وحواوشي حار، فإيه خلّيها دلوقتي وهنعمل بقى نخش كده ونتوكّل على الله عشان نعمل العجينة. وهنا هاحط ده في الأكياس برضه، زي ما قُلت لكم أنا كنت عايزة الفيديو ده لوحده وده لوحده، بس أنا قُلت إيه لأ ما هانش عليَّ إن أنا أسيبكم كده من غير ما نجرّب مع بعض الكفتة الجميلة دي، وأقول لكم هي طالعة عاملة إزاي. فقُلت أعمل كمان العجينة بتاعة الحواوشي وبعدين نعملها بقى. آآ كده والله كنت هاشيله، يعني أنا كنت خلاص هاشيلهم كده في الفريزر وخلاص على كده. وبعدين قُلت لأ، لازم أخلّي لكم الفيديو كده يبقى ليه معنى نطلّع الحواوشي في الآخر عامل إزاي، والكفتة هتطلع معانا عاملة إزاي، وبرضه شِلنا منها. عندي هنا كيلو دقيق حطيت عليه رشة ملح أو معلقة ملح صغيّرة، وهنا المَيّة دي سخنة، المَيّة دي أنا عاملاها سخنة عشان إحنا في الشتا دلوقتي يعني يعتبر الدنيا برد، حاطة مَيّة سخنة. هنا كوبايتين، حطيت كده كوبايتين وهاحط نُص كوباية في التانية واخلّيها على جنب واشوفها هنحطها والّا لأ. العجينة عارفين العجينة بتاعة الفطير، هي دي عجينة الفطير مش عجينة اللي هي بنحط فيها خميرة. هاعملها بقى كده واشوف، أنا كده شغّلتها اشتغلت معايا وخلّصت نُص الكوباية، يعني خدت كوبايتين ونُص مَيّة. خلاص، هنا بقى باخد كده إيه، ييجي معلقتين زيت كده علشان أطرّي العجينة معايا وتبقى طرية وحلوة وزي ما هتشوفوها في الآخر. ألاقيها بتلزق أسيبها شوية وبعدين أرجع لها تاني، الطريقة دي لقيتها حلوة جدًا وبتسهّل عليَّ وبتطلّع العجينة في منتهى الجمال. هاجيب بقى صينية هنا كده وأحط فيها العجينة، أنا عملت 13 رغيف، يعني عملت 13 رغيف من العيش الحواوشي. وهاقول لكم بقى إن إحنا نعملها فوق البوتاجاز والّا جوّه البوتاجاز. إن جيتوا للصراحة فوق البوتاجاز طلعت معايا ممتازة وحلوة أوي وهاوريها لكم دلوقتي. في البوتاجاز في الفرن يمكن عشان الفرن عندي مش عالي شوية، فما يعني ما اهتمتش بيها أوي إن أنا أشيل الصاجات وكده، فهي إيه، طلعت إن هي لأ، فوق البوتاجاز أحسن. هاقول لكم دلوقتي. إحنا عملنا كده كيس من الكفتة الجميلة دي عشان أوريها لكم، وأوريكم هتطلع معانا عاملة إزاي. والله أحلى من 100 مرّة من الكفتة اللي بتجيبيها من برّه. وعايزة أقول لِك أنا حطيت عليها إيه، كزبرة وشبت. خلاص، ما حطيتش بقدونس. أنا مش عارفة الحتّة دي اتعادت تاني ليه، فبس عادي يعني. خلاص، هنجيب بقى كده الحواوشي. إحنا حطينا في الفرن الكفتة. الكفتة طلعت ممتازة في الفرن حلوة يعني، بس أنا حطيت عليها ورقة زبدة من فوق. بُصّوا ما شاء الله الرغيف هيطلع جميل جدًا وحلو أوي يعني أنا مع إني مهويّة له وكده، بس هيقِب معاكِ وهيبقى في منتهى الجمال. و وكل ما يعني ما هترقّقي الرغيف كده وتخلّيه بيطلع معاكِ حلو. اللي في الفرن بصراحة كان رقيق وكل حاجة، بس يعني
حسيت إن هو يعني تخين شوية عن اللي فوق، أو ما قبّش زي اللي هاعمله على البوتاجاز. هنا بقى الحتة دي اللي فاضت هاكمّلها بقى أحطها مع الحار ده، وخلاص كده يبقى أنا عملت الصاجات كلّها اللي هي العادي، بس أنا عايزاها كده إن هي تبقى عادية يعني، أحط عليها زيت من على الوش، ومع إن الزيت ده مش هيبان ولا أي حاجة. باعملها بالشوكة بالطريقة دي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. حطيت هنا حبة البركة من على الوش، والتانية هحط عليها اللي هو الحواوشي العادي، هحط عليه زعتر، هحط عليه حبة البركة، واللي هو اللي هو سبايسي دوت الحراق دوت هحط عليه زعتر من على الوش. اولا بيديله طعم حلو، وفي نفس الوقت كمان ريحته بتبقى جميلة كده حلوة اوي. ما شاء الله فاض معانا كمان اهوت للحواوشي وشيلته. وكمان الكفتة انا مش عملت غير كيس واحد بس، يعني انا عملت كيس الكفتة واحد بس. في هنا كده واحدة هتعمل، انا كنت هعمل هنا في الصينية دي هحطها في الفرن، فانا قلت اما اجربها على البوتاجاز من فوق كده واعمل فيها من فوق، لقيتها طلعت معايا جميلة جدا. بس خدت وقت كده، الألمونيا ديت هي ألمونيا هي عادية يعني، خدت وقت. هنا بقى اللي في الصاجات، كل ده اللي هعمله على على البوتاجاز من فوق على فكرة. هنا بقول لكم بحط زعتر من على الوش. الزعتر ده بقى لما جيت انا عملته في على البوتاجاز هقول لكم دلوقتي يعني عمل معايا ايه. الكفتة خلاص هقلبها، بس يعني هي اتعملت كده اهوت من اتحمرت من تحت، فعشان مش مشغلة الشواية هقلبها، هقلب الكفتة كده بس واحطها في الفرن تاني، وخلاص على كده الكفتة اتعملت وطلعت ممتازة جميلة جدا. هنا كنت حاطة الصاجات بتاعة العيش. عملت بقى هنا اللي هي اللي انا كنت عاملاها في الصينية دي، لقيتها اول ما تعملي بقى، اول ما تفردي وتعملي البتاع تروح حطاها على طول وتشتغلي فيها، ما تركنيهاش، يعني ديت ما فيهاش خميرة، فاحنا مش بنخمرها، احنا بنعملها على طول. والله العظيم الرغيف كان بيقب معايا كأنه ما شاء الله في خميرة. شايفين الجمال؟ والله طلعت في منتهى الجمال وممتازة جدا. الا على الوش انا هنا بفرد بقى على طول كده، باخد من اللي احنا عاملينه واروح افرداه كده، وحطاه في الصينية على طول بعد ما بطلع الرغيف اللي فيها. والرغيف اللي تطلعيه حطيه في صينية تانية وغطيه. هنا بحط الزعتر، والزعتر ده اللي هيلسع مع الطاسة شوية، عشان كده انا هغير قصدي الصينية، عشان كده انا هغير الصينية. بس فطير ما شاء الله عامل زي الفطير. لو انت عايزاه بقى يعني محمر شويه، بصي الرغيف ما شاء الله بيقب ازاي، مع ان انا مخرماه بالشوكه. لو انت عايزاه بقى زي يعني معمول من بره كده بيلمع كده، اعملي له حطي له زبده من على الوش، او حطي له سمنه، حطي سمنه كده من على الرغيف من على الوش كده وانت بتعمليه. بس انا بحبه طري بصراحه. هنا الكفته بقول لكم هي اتعملت خلاص، خلصناها ما شاء الله، برضو ما خدتش وقت خالص. الكفته دي بقى خليها عندك كده يعني، اعتمديها عندك كده ان هي تبقى موجوده، حد جالك على غفله يعني اعملي جنبيها سندوتشات، اي حاجه هتبقى جميله جدا. هنا اتلسعت من الزعتر اللي كان في الصينيه، عشان كده انا هغير الصينيه دي بقى خلاص. احط بقى الطاسه. انا بجيبها خطوه يعني، بجيبها لكم ورا بعضها علشان تبقى عارفين ان انا يعني بعمل ايه، مفيش ولا رغيف فيهم هبط ولا اي حاجه. انا بقى خدت كل اللي في الفرن ورحت عاملاه تاني وش كده على الطاسه من فوق زي ما انتم شايفين كده. شايفين ما شاء الله بقى يقب ازاي، يعني بقى عمل ازاي.
بس لازم ان انا كنت اقلبه على الناحية التانية علشان ان هو يستوي من ناحيتين. يعني لا حاطة فيه خميرة ولا اي بيكنج باودر ولا اي حاجة، مفيش غير مية وملح. وهو ده العيش بتاع الحواوشي. لا بيتحط له لبن ولا بيتحط له ميه ولا قصدي خميره، ولا بيتحط له اي حاجه، مفيش غير الميه والملح. بس اهم حاجه انك انت تبقى تغطي تحطي الغطا كده زي ما انتوا شايفين. انا كده خدت من الصاج كله وحطيته، عملته كله فوق، يعني طلعت اللي طالع معايا بقى ما شاء الله زي الفل. اللي في هو بس اللي كان في الفرن ده اللي هو الصغير ده شوية ده، يعني يعني ماسك شوية، يعني ناشف شوية. أنا هخبط عليه كده وهوريه لكم إن هو ناشف من فوق شوية. لكن بصوا ما شاء الله اللي طالع فطير زي فطير، يعتبر فطير كده. اه زي ما انتوا شايفين الكفتة طالعة في منتهى الجمال. وكمان عملت كده خيار، والخيار عملته يعني تاكل بعديها كده، يعتبر بساعة بالظبط كده تاكلي من الخيار اللي انا عملته دوت. قلت كده مدام عملت حواوشي بعمل، بصوا ما شاء الله شايفين فطير عامل زي الفطير بالظبط. زي ما بقولك لو انت عايزاه يعني معمول كده من فوق، يعني كده زي اللي بيجي من بره، اعملي له زبدة كده او سمنة وحطيه تحت الشواية. بس انا بصراحة انا بحبه طري كده، بحبه ان هو العيش يبقى طري كده. معلش عفوا بقى انا اسفة جدا لل... للترندات اللي طالعة الايام دي. لا ده الحواوشي بتاعنا بقى اللي عاملينه، وعاملينه بالعيش، وشايفين العيش عامل ازاي، وما كلفناش اي حاجة خالص، وعملناه في البيت وفي منتهى الجمال زي ما انتوا شايفين كده. يا رب الفيديو النهاردة يكون يعجبكم، وندوق مع بعضينا بقى كده ونشوف الحواوشي طالع تحفة. شايفين العيش عامل ازاي، والله كأنه بالظبط عيش ومحطوط فيه الحواوشي. واللي طبعا العيش احنا ما خمرناهوش وما قعدناهوش كتير يعني. شايفين الطراوة والجمال والطعامة. يعني انا اسفة جدا للترندات بقى بتاعت اللي هي الكباب التركي دوت اللي نازل الايام دي. لا الاكلة بتاعتنا ديت اللي مضمونة، اللي تطلع معانا زي الفل وحلوة جدا واحلى من الكباب التركي او اي كباب يعني بيتعمل في الترندات. لا احنا عاملينه هنا بالعيش كده وفي منتهى الجمال، وما خدش معانا بقى في حاجات كتير ولا حطينا جبنة ولا الكلام ده كله. ده اللي هو انا عايزه اوريه لكم ده برضو اللي فتحناه. طالع حلو برضو كل حاجة، بس مش عاجبني زي اللي احنا عملناه على الفرن من فوق. يا رب الفيديو يعجبكم كده، تاكلوا وتتهنوا معانا وتشوفوا كده الخيار كمان اللي احنا عملناه. تعالوا بقى نطلع كده من الخيار ده، اقول لكم بعد ساعتين بالظبط تاكلي منه. واللي على الوش دوت دي كانت اللي هي التوم المفرز اللي انا عاملاه. انا كنت حطيت حتة منه كده، يعني ده مش ريم ولا اي حاجة خالص، ده توم. شايفين الجمال، القرمشة سامعينها؟ انا سايبة الصوت علشان تسمعوا القرمشة بتاعتها، وطعمها تحفة، ومية وخل وملح بس مفيش اي، وحتة تومة صغننة حطيتها فيها. لو عندك فصوص توم قطعي توم كده خرطيه وحطيه فيها برضو، مش بيبقى جميل برضو. بألف هنا وشفا، وجربوا الأكلة ديت، وسهلة حلوة أوي أوي في الشتاء وجميلة. وطبعا الكفتة الحلوة اللي مكلفتناش حاجة، بالعكس استفدنا من الرز اللي كان ممكن يتركن وما تعملش بيه أي حاجة. ويا رب الفيديو يعجبكم النهاردة وتقولوا لي ايه رأيكم، وبحبكم في الله، وأنا آسفة جدا على تأخيراتي في الفيديوهات. متنسوش اللايك بالله عليكم.